كنت واقف مع المشيعين قدام القبر، وواحدة جارتنا بتدفن والشيخ عمال يدعي والناس تردد وراه. بس أنا كنت في دنيا تانية خالص. أنا كنت مركز مع القبر المفتوح اللي جنب قبرها. كان في تعبان طويل قوي واقف بطول الباب ما بيتحركش لما حس بوجودنا. كنت مركز قوي مع التعبان اللي اتحرك بهدوء بعدها ودخل لجوه القبر. لحظات وبدأت أحس بحركة جوه القبر ده. بصيت لوجوه الناس حواليا، لقيت كله رافع ايديه للسما وباصص فيهم وبيأمن ورا الشيخ. محدش كان حاسس بالحركة دي. قلبي اتقبض قوي لما الحركة زادت. قربت براسي من القبر المضلم، وفجأة سمعت صرخة رهيبة من جوه القبر. اتنفضت مكاني وصرخت عشان الناس تبصلي باستغراب. بصيت لهم بخوف وبدأت انسحب من وسطهم بهدوء شديد لحد ما بعدت خالص عن الجنازة. خرجت من المقابر وروحت وانا مستغرب جدا من اللي شفته وسمعته ده. دخلت على امي اللي بقالها 3 شهور في السرير بتتألم بمرض غريب محدش قدر يشخصه، لدرجة اني بقيت ببكي كل ليلة من صوتها وهي بتتوجع. لفينا على كل الدكاترة ومحدش فهم سبب مرضها. هي فجأة وقعت من طولها، ومن يومها وهي في السرير ما بتقدرش تقوم. اطمنت عليها ودخلت انام شوية بعد ما حسيت بتعب وصداع غريب. مددت على السرير ودقايق بس ورحت في النوم. بس وانا نايم شفت الست جارتنا اللي لسه مدفونة من ساعة واحدة. كانت واقفة في قبرها ووشها اسود قوي كأنها غضبانة، وشفت نفس التعبان اللي شفته بيحوم حواليها وهي واقفة عمالة تنهج وتنهج وتنهج. لحظات وبدأ حجم التعبان ده يكبر قوي وهجم عليها وصرخت، ومع صرختها انا اتنفضت من نومي وصحيت. صحيت وانا بنهج وعرقان وقلبي عمال يدق بهستيريا. كان كابوس غريب ومخيف جدا. بصيت حواليا كان المكان كله ضلمة، وقبل ما اقوم من سريري حسيت بصوت انفاس جاية من قدام سريري. جسمي اتسمر مكانه وبقيت حاسس ان روحي هتخرج مني. فضلت مكاني عمال اخد نفسي بصعوبة ونظرات عينيا جاحظة ناحية مصدر الصوت. مفيش لحظات وحسيت بحاجة بتمشي على رجلي. حركت رجلي بهدوء وقربت مني عشان اشوف ده ايه، وكانت الصدمة اللي خلتني اتنفض وصرخ مكاني. كان نفس التعبان اللي شفته على باب المقبرة وفي الحلم. واتنفضت مكاني وصرخت عشان اتفاجئ ان كنت بحلم حلم تاني. قمت من على سرير وانا بنهج وجسمي كله كأنه متكسر. سمعت وقتها صوت أنين أمي وهي بتتألم كالعادة. رحت لها وبصت على راسها وحاولت اهديها شوية. كان وشها وارم وعينيها جحظة وعمالة تتوجع بصوت يقطع القلب. واللي قهرني اكتر انها همست لما شافتني خايف. مالك يا حبيبي؟ دمعت وقتها من القهر. حتى في مرضها خايفة عليا وعايزة تطمن. فضلت جنبها يجي ساعة لحد ما نامت. كنت ببكي في صمت عليها وعلى اللي شفته في نومي. شعور الضعف جواك بيولد مشاعر كتير قوي. حاولت اتجاهل كل حاجة واخرج اتمشى شوية، وبدون وعي مني لقيت نفسي قدام قبر ابويا. ومعرفتش امتى ولا ازاي انا دخلت المقابر. يمكن حزني وضعفي خلاني اجي لمصدر قوتي في الحياة. وقفت قدام القبر اكلمه واحكيله عن كل حاجة بتحصل، مرض امي، ظروف المادية الصعبة، وحتى الكابوس اللي شفته امبارح. ومن كتر شكوتي وصورة ابويا اللي ظهرت قدامي بكيت كتير قوي لحد ما حسيت اني ارتحت واتحركت عشان اخرج من المقابر. الوقت كان المغرب تقريبا، ولقيت نفسي بعدي من قدام الحارة اللي فيها القبر المفتوح والقبر اللي اتدفنت فيه الست جارتنا. معرفش ليه جالي خاطر اني لو بصيت في القبر المفتوح هشوف حاجة، الله اعلم جثة ولا ايه بالظبط. ولقيت نفسي بتحرك للحارة دي عشان ابص جوه القبر. كنت خايف وفي نفس الوقت عندي فضول اعرف ايه اللي في القبر ده. وفعلا وقفت قدام بابه اللي مش متركب اصلا. نورت كشاف موبايلي وسلطت الضوء لجوه. مفيش اي حاجة اطلاقا. قبر صغير مفروش رملة وبس، مفيش اي حاجة. وقبل ما اتحرك سمعت نفس الحركة جاية من جوه القبر.
جسمي كله اتشل وحسيت برعب. المرة اللي فاتت كنت مع الناس، انما دلوقتي انا لوحدي، وبالعافية اتحركت لبعيد. رجعت بيتنا ولسه قلبي بيدق من الخوف والرعب. واول ما وصلت سمعت صوت امي: يا رب خفف عني، ماليش غيرك يا رب. كنت عايزة اصرخ بأعلى صوت من القهر وقلة الحيلة. دخلت عليها وعملت لها كمادات عشان كانت سخنة. افتكرت وقتها ال7,000 جنيه اللي صرفناهم في المستشفيات عشان في النهاية ما نلاقيش اي علاج. عملت كل حاجة والله، لدرجة اني بعت اللابتوب وتليفوني الغالي واشتريت تليفون رخيص بكشاف، وبرضه مفيش اي حلول. ووسط حزني شفته كان المصحف. مسكته وانا ايديا بترتعش وفتحته، واول آية شوفتها عيني كانت: ولقد نعلم انك يضيق صدرك بما يقولون، فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين، واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. صدق الله العظيم. وقتها حسيت ان الكلام ليا انا. فرشت المصلية وسجدت لربنا وفضلت ابكي كتير قوي، لدرجة ان دموعي كلها خلصت. قمت من سجودي حاسس براحة شديدة، ودخلت انام تاني. وتكرر الموضوع. شفت جارتنا واقفة في قبرها ووشها اسود ومخيف جدا، بس المرة دي فتحت باب القبر وخرجت منه، وقامت داخلة في القبر الفاضي اللي جنبها، وشفت نفس التعبان بيدخل وراها. وبعدها اتحركت ناحية ركن القبر اليمين، وقفت تزوم بصوت مرعب. وقتها كنت واقف قدام القبر ببصلها بفزع، وفي لحظات بدأت تضرب برجليها على الأرض وتزوم، تضرب وتزوم لحد ما كبر التعبان وهجم عليها من تاني. وصرخت وقمت من نومي وجسمي كله بيتنفض، وسمعت صوت أمي من تاني: يا رب رحمتك. وقعدت مكاني تاني حاسس بالعجز. اطمنت على أمي وقعدت جنبها كتير قوي لحد ما نامت. وبدأ الحلم يتكرر كتير قوي، بس الغريب ان اخر حلم شفته جارتنا بتخرج من قبرها وبتدخل القبر الفاضي، وبدأت تضرب الأرض وتزوم. بس في اللحظة دي شفت أمي نايمة على الأرض، وجارتنا بتضرب على صدرها برجليها بعنف، وأمي جوه القبر عمالة تتألم. صحيت يومها مفزوع. جريت أبص على أمي لقيتها على حالها، بقيتها اتجنن من اللي شفته ده. خرجت ورحت أصلي الفجر، وهناك قابلت واحد صاحبي ملتزم. شاف في عينيا الحيرة والخوف وسألني: مالك؟ وقتها كنت محتاجة أحكي لأي حد. صدري كان مخنوق قوي، وحكيت له كل حاجة بالتفصيل. سمع مني كل الكلام، وبعدها قال لي: ربك المستعان. ما بقيتش فاهم حاجة لما لقيته خدني معاه بيته وقعدني وبدأ يقرأ عليا قرآن. في البداية كنت مستغرب شوية، بس لما بدأ يدخل في آيات السحر وخاصة كلمة إن الله سيبطله، بدأت أحس بصداع غريب جدا. ومن قوة الصداع اترجيته إنه يوقف وما يكملش. لقيته ابتسم وقال لي: تعالى. ولما سألته احنا رايحين فين ما ردش عليا. وصلنا للمقابر وانا مش فاهم اي حاجة. طلب مني اوديه القبر المفتوح. كان قلبه مقبوض قوي وخايف اروح هناك، بس هو طمني. ووصلنا للقبر، وبكل هدوء لقيته طلب مني انزل للقبر. بصيت له بفزع، لقيته مبتسم وقال لي: اسمع كلامي لو بتثق فيا. جسمي كله ارتعش وما بقتش عارف انا هقدر ادخل ولا لا، بس نظراته المطمئنة خلتني انزل للقبر. جسمي كله ارتعش. اول ما رجلي لمست ارضية القبر اداني موبايله انور بيه وشاورلي على الركن اليمين. رحت هناك وصرخت. شفت التعبان من تاني وواقف في الزاوية. لقيته بيزعق وبيقول لي: اياك تصرخ كده تاني في القبر. قلت له: انا برتعش، في تعبان كبير، ما تخافش منه واستأذن. بصيت له بسهولة، راح متكلم بغضب وقال لي: استأذنه يمشي. لقيت نفسي بردد بصوت بيرتعش: لو سمحت بطلب منك تمشي. الغريب انه فعلا اتحرك وراح الجنب التاني من القبر واختفى في الضلمة. سمعت صوته من بره بيقول: احفر في الركن عشان تلاقي علاج امك.
وبكل تعجب بدأت أحفر في الرمل. حفرت وحفرت لحد ما فوجئت بلف موجودة في كيس مربوط. أول ما لمحني قال لي يلا اخرج بسرعة. خرجت بسرعة ورحنا لأراضي زراعية قريبة من المقابر. فتح الكيس ومسك اللفة اللي مربوطة بخيط قوي، قطع الخيط وفتح حتة القماشة وشهقت شهقة موت. أنا شفت صورة أمي ومرسوم عليها طلاسم جوه اللفة وفي تراب أسود عليها. ابتسم وراح مطلع الولاعة وقرأ بعض الآيات وراح مولع في اللفة كلها. فضلت أبصله بذهول وألف سؤال بيدور جوايا. بصلي وابتسم وقال لي طبعا جواك ألف سؤال دلوقتي صح؟ هزيت راسي بشغف عشان يكمل ويقول ربك كبير قوي. الست اللي ماتت دي للأسف واللي هي جارتكم عملت سحر لوالدتك بالمرض وراحت دفنته في القبر المفتوح جنب قبر عيلتها هي، والسحر ده أثر جدا في والدتك وانت كمان كنت مضر بسببه، عشان كده حالتك النفسية والمادية كانت متضررة. بس طب وازاي وليه كل ده حصل لي عشان اعرف؟ الله اعلم. هل موت الست خلى السحر خلاص عايز يخرج فانت شفت وحلمت وعرفت، ولا الست دي بتتعذب بسببه وربك خلاك توصله، ولا دعوات امك خلت ملك الموت يحل الموضوع؟ المهم اننا وصلنا لسبب مرض والدتك. طب والتعبان اللي شفناه ده ممكن يكون حارس القبر واللي ما كانش راضي عن اللي جواه، او الجن الموكل بالسحر وبموت الست قرر يدلك عليه عشان يتحرر. كلمته وانا بنهج من الفرحة وقلت له يعني امي هتخف؟ بفضل الله ايوه. حضنته من الفرحة وجريت زي المجنون في الشارع لحد ما وصلت للبيت. دخلت البيت وجريت على اوضة امي بس ما لقيتهاش. اتصدمت وجريت ادور عليها وسمعت اللي خلاني اصرخ من الفرح. امي كانت في الحمام بتاخد دش وسمعت صوتها بتقول بكل حب استنى يا واد طلعلك اهو. وقتها بس وقعت على الارض وسجدت من لطفه وكرم ربنا. كرم ربنا اللي خلاني اتعين بعد ايام واشتغل في شركة كمان. وكانت دي نهاية حكايتنا. ما تنسوش اللايك والشير للفيديو للقناة كلها مع كل احبابكم واصحابكم. كان معكم زيزي، استنوني في فيديو جديد وحكاية جديدة والى اللقاء.